أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك وقف صدرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ووضعنا عنك وزرك وقف وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك وقف ظهرك. الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك وقف ذكرك. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وقف يسرا. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر إن مع العسر يسرا وقف يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب.